واش الدراري والدريات، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديده. نتمنى تكونوا كاع كاملين بخير. عرفنا طولنا عليكم، هذه مده ما درتش حتى شي فيديو. علاش؟ كاينين اسباب وظروف. عرفتوا الغربة هذه، une fois كت engager في شي système، في شي خدمه، نسى الوقت ونسى الدوران ونسى كلشي داكشي اللي كنتي كدير فاش يلاه جيتي مريح ومقابل غير الانترنت والضحك والنشاط. une fois كت engager في الخدمه، سالينا سالينا. المهم، اليوم جيتكم بواحد la vidéo، نتمنى اي واحد يستافد منها. بالنسبة للناس اللي يلا غادي يجيو لفرنسا ولا اوروبا عامه، ولا الناس اللي كاينين هنا ومازال ما خدموا، غادي ندويو على الخدمه. هاد الخدمة اللي اي واحد كيجي لاوروبا، علاش كيجي؟ كيجي على حساب الخدمه، انه يدير شوية ديالو ويخدم حتى هو ويدير مستقبل ديالو ويكون عنده المال ديالو في جيب ديالو، الفلوس في جيبو، وما يمد يديه وما يتسنى حتى واحد. المهم، غادي ندويو على، غادي نطرقوا لشي اسئلة ومن بعد غادي تجاوب عليهم في هذا الفيديو. واش ال salaire غادي يكفيك هنا؟ واش كاينه الخدمة باقي في فرنسا ولا في اوروبا؟ واش ال salaire زوين مزيان؟ واش التماره كاينه هنا؟ وشنو هما الخدامي اللي مطلوبين؟ شنو هو هادشي؟ كلشي غادي ندويو عليه في هاد la vidéo. نتمنى تعجبكم هاد la vidéo. المهم، طولت بزاف واحد شويه، ولكن اش غديروا؟ كنفيق مع 7، يلاه كنوصل الخدمة مع 9، كنضرب ساعه، كنفيق ساعتين قبل، كنخرج مع 7:30، يلا كنوصل في 9 ديال الصباح وسير حتى ل6 ل5، يلا كنوصل للدار، كنقصي، كنعس. ما هذا كتولي حياتك روبو. هو صراحة كتولي حياتك روبو، ولكن كاين واحد l'objectif، هو la fin ديال الشهر كيكون الفلوس ديالك في جيبك وكتكون مرتاح ماديا. المهم، بالنسبة للخدمة في اوروبا، هاد السؤال اي واحد كيطرحو، اي واحد باغي يعرفو، ان الخدمة كاينه في اوروبا، موجودة في اوروبا. اللي بغى يخدم غادي يخدم، ولكن الاوراق هذا هو المشكل اللي كاين بالنسبة للناس. بالنسبة للحراقه، ما كنضمنش، مرة خدام مرة لا، ما عندكش الحقوق ديالك مره. المهم، كل مرة وكيفاش. ولكن فاش كتكون بوراق كيكونوا les opportunités موجودين، كيكونوا les occasions، كيكون بزاف ديال الفرص باش انك تخدم، وكاينه الخدمة وموجودة الخدمه. بالنسبة للناس اللي كيقول لك اوروبا ما بقاش فيها ما يدار، غادي يهضر، هذوك غير حساده، ما تسمعش ليهم. وكل واحد الرزق ديالو بوحدو، باش نكونوا مفاهمين، كل واحد رزقو بوحدو. المهم، توكل على الله واجي، وتا انت راه غادي غتشبع فلوس، غتجي جيب البالا معاك وبقى تجمع هنا في الاورو من المطار. المهم، واش الخدمة هنا صعيبة وفيها تماره؟ oui، الخدمة بالنسبة انك يلاه جيتي غادي ت engager في الخدمة اللي لقيتي، ما غاديش تقول لا، ما غاديش نخدم في كوزينه، ما غاديش نخدم في l'usine، ما غاديش نخدم في سرباي ولا plongeur ولا اللي كان. خص تخدم في اي حاجه. علاش؟ باش انك تدخل ال domaine، باش انك تدخل ال système، تعرف الناس كي خدامين. انا كنصح اي واحد يبدا من التحت، étape par étape. ماشي انت كنتي directeur général في المغرب صحاب كتجي هنا تولي directeur général. نسى نسى ديك القضيه. خصك تبدا من ال zéro باش توصل، باش تعرف الناس كي خدامين هنا، ال système كيفاش، اللغه، ماشي اللغة ديال الزنقه، لغة professionnelle كتستخدمها غير في الخدمه. normalement كاينه اللغة بوحدها ديال الخدمة وكاينه اللغة ديال الزنقه. هاد الحوايج خص تعرفوهم، وضروري انك تبدا من ال zéro الا بغيتي توصل. ماشي تسحابك داكشي اللي كنتي كدير في المغرب هو اللي غادي تجي تلقاه هنا، non. ولكن كاين واحد ال but، واحد l'objectif، واحد الهدف، ان الخدمة غادي تلقاها وغادي تخدم، غير هو غادي تكرفس. غادي تكرفس ماشي بمعنى غادي الناس الخدمة صعيبة صعيبة بزاف، non. المهم، غادي تخدم manuel في الاول، غادي تعيا الا ما كنتيش مولف الخدمه، normal غادي تعيا في الاول. غادي تحاول انك ت gérer، من بعد le corps ديالك كي gérer داك ال système اللي انت غادي فيه. من بعد كدوز واحد السيمانه، 10 ايام. Une fois كدوز هاد la période، صافي، le corps ديالك كيت engagea في داك le système. من بعد كتمشي، كيولي عندك habitude انك كدير ديما داك نفس الخدمه، وكتكون كتدخل الخدمه. انا دابا وليت كندخل الخدمة عارف راسي اشنو غادي ندير، اش خصني ندير، اشنا هي ال mission ديالي، اش غادي ندير. المهم، بالنسبة لل salaire، ال salaire مزيان، ال salaire غادي يكفيك وغادي يعيشك وغادي، بالنسبة للناس اللي كارين، هو الا كنتي كاري وكنتي انت وال conjoint ديالك غتشيط. الا كنتي كاري بوحدك وكدير les courses لراسك وكتخسر الفلوس بزاف، المهم غادي تعيش ولكن ما غاديش يشيط لك بزاف. انا بالنسبة لي هاد الساعة ما كاريش وما كنخلص لا les courses لا والو. المهم، اي حاجة كندخل، يلا كندير l'essence على حساب الطوموبيل و ما كنخسرش بزاف، ما كنخسرش. بالنسبة اصلا انا غادي ن déménager في شهر 9، غادي نمشي لكليرمون، ما غاديش نبقى في باري. وكليرمون عاوتاني مدينة اخرى، وخصك دير بلاصتك مرة اخرى، عاوتاني تبدا à zéro. ولكن بالنسبة لي انني كسبت واحد l'expérience في باري، دخلت لل domaine de la restauration، وليت عارف شحال ديال الحوايج، وليت professionnel في ال communication، في الهضره، بالنسبة لل système ديال الخدمه، حيت ال système ديال الخدمة لا علاقة ليه بالواقع اللي كاين في الزنقة نهائيا. كتعلم بزاف بزاف ديال الحوايج وكدير بزاف ديال les missions، واخا انت لا علاقة لك بدوك les missions، وكتاخذ واحد l'expérience جديدة وتولي عارف شحال من حاجة ما كنتيش عارفها نهائيا. وهنا ال matériel، هنا باش كيساعدوك، كاين ال matériel، ماشي بحال المغرب ولا عند العرب ما كاينش ال matériel، داكشي ما مجهزش مزيان. هنا لا، هنا كلشي اوتوماتيك، واخا كتكرفس واحد شوية ولكن كلشي اوتوماتيك. بالنسبة للناس اللي خدامين في لوزينات، راه واخا هو شنو هو المشكل؟ ان الكراطن وكتخدم شوية manuel وخصك تفيلمي الكارطون وزيد وزيد و décharger في ال palette ديالك et cetera. وبالنسبة la restauration راه خص تخدم manuel، هذا ما يحيدهاش ليك الطبيب. ولكن quand même l'objectif ديالك في la fin ديال الشهر تاعك كله، في la fin ديال الشهر كتشد ال salaire ديالك، كتنفس، كترتاح، ما كتقول ما انك ما ضربتيش ديك تماره كلها في ال zéro. انا خدمت شحال؟ 6 ايام، 6 ايام ضربت فيها 450 الاورو. خدمت في واحد ال bricole 6 ايام ضربت فيها 400 450 اورو. شكون عطاها لي؟ انا في المغرب كضرب شهر وما كتش يلاه كتشد 3000 درهم. وشوف تشوف 3000 درهم واش تشدها. المهم ما كاين شيء. هنا ال salaire ديالك غادي يكفيك الا كنتي انسان ما كيخسرش بزاف وعارف كيفاش ي gérer راسو، راه غادي تشيط وغادي تعيش مرتاح. كنتي انسان مستهتر وكتصرف بزاف وداكشي، راه غادي تبقى الله الله. التليفون كيصوني عاوتاني، تبرسيت. المهم غنخليه، ما غاديش نقطعو في المونتاج، خليه يبقى يصوني. بالنسبة للناس اللي عندهم ال fixe، راه هادشي غادي يعرفوا علاش كندوي. الاشهارات بزاف وبزاف الناس تيتصلوا بيك: الو، واش خصكم les vitres؟ الو، واش خصكم هادي ولا واش خصكم هادي ولا واش خصكم هادي؟ انا كنقول الو، ما كنسمع. بالنسبة للناس les centres d'appel كنقطع direct، ما كنجاوبهمش. هذا المشكل الا كنتي في الدار غادي تعاني منه بزاف. داكشي علاش انا هاد الايامات انا فاش خدام مرتاح، كنت كنخدم بالنهار، مرتاح من هاد الصداع ديال التليفون، ما كيصوني ما كنسمعوش. دابا اليوم خدام مع 4، كنصور هاد الفيديو خدام مع 4. داكشي علاش بعدا اليوم لقيت الوقت فين انني نصور فيديو. خدام مع 4، قلت نصور لكم هاد la vidéo، يمكن تنفع شحال من واحد كيسول على الخدمة هنا وكيفاش دايرة وشنو اش غتخدم. بالنسبة للناس اللي يلاه جاو، غادي دير les intérims ولا غتقلب على راسك في الانترنت، راه ساهل، غتقاد له ال CV ديالك، غادي تسكانيه، تحطو عندك، بقى تصيفطو les entreprises وهو هذاك. ولا غادي تمشي دي ال CV ديالك والوراق ديالك les intérims وغادي هما غيعيطوا لك. انا البارح عيطوا لي les intérims، ولكن قلت لهم، قالوا لي واش كاين واحد ال mission اليوم بالليل، واش باغي تمشي تخدم؟ قلت لهم لا، انا خدام، ما عنديش، ما باغيش، بخير عليا هاد الساعه، ما خصنيش. المهم. بالنسبة لل salaire، ال salaire مزيان. ال salaire، السميك غادي يكفيك، 1400 غادي تشيط لك، راه 1300 بحال هكا، 1200 je pense. Salaire السميك هو 1200 الا ما خفت نكذب، 1250. غادي يكفيك الا عرفت تجيري راسك. الا عرفتي كيفاش تجيري راسك غادي يكفيك، الا ما عرفتيش راه ما غاديش يكفيك، واخا تكون بوحدك. الا كنتي بوحدك اخويا، ماشي تمشي تكري بارطما فيها deux chambres و تا تا تا، non. غادي يا اما الا بغيتي توفر كاع غادي تكري مع شي واحد. كاينين الناس étrangers ولا فرنسيين، الناس les étudiants كيقلبوا اللي يكري معاهم، كيكون عندهم deux chambres، وانت تشد chambre وبقى تخلص 200 اورو، 250 اورو، راه مزيانه ليك، كتشيط لك 1000 اورو، كدير les courses ديالك وكيشيط لك البركه. بالنسبة اللي بغى يكري ب 600، 700، 500 بوحدو، ما هضره ما والو. هذيك خص تمشى انت على قد جيبك، على الجيب ديالك وشنو انت مخرجك، ماشي بقات غير تصرف تصرف تصرف. بالنسبة لاوروبا، اوروبا باش زوينه، كتردك راجل، كتردك كتقدر تهز واحد المسؤولية وتجيري الراس ديالك، تجيري الجيب ديالك على قد داكشي اللي كتدخل. اما في المغرب كاينين والدين، كاين هذا، كاين هذا، كاين، ماشي بحال نهائيا. هنا كيحملك المسؤوليه، كيردك راجل vraiment. اي واحد انا كنصحو انه ما يبقاش في البلاد، انه يطلع لاوروبا ويجي ويخدم على راسو وتا هو يدير المستقبل ديالو. انا ما غاديش نتسنى الاب ديالي يعطيني الفلوس ديال القهوة ولا سميتو، المهم راه عارفين، وما ما نتسنى حتى واحد يعطيني وما نمدش يدي. علاش انا ما نمشيش نقلب عليها ونمشي نجيب فلوسي لراسي وما نمد يدي حتى واحد؟ هكا غادي نكونوا مزيانين. بالنسبة les contrats ديال ال travail راه معروفين، contrat CDI و contrat CDD و contrat ديال les intérims. Les intérims normalement كيما كيعطيوك شهر يا اما سيمانه، سيمانه لسيمانه، وهما كيخلصوا نهار le 12. بالنسبة les intérims كتخلص نهار 12. بغيت نوريكم غير واحد النموذج من contrat ديالي. ها هي، ما عرفتوش تبان لكم، ها هي. انا عندي contrat CDI هي لساني. وبالنسبة لل contrat CDI، يعني contrat de travail à durée indéterminée، يعني ما غير محدوده، فهمتوا؟ وبالنسبة لل contrat CDD هي déterminée، يعني كيكون فيها واحد la date، كتكون فيها واحد la date. ديك la date من كنقولوا شهر ولا شهرين، une fois كتسالى لك ما كتسالهم والو، صافي كتشد تهز حوايجك والله يعاوننا. الا بغاو يعاودوا معاك، خدام ليهم الحساب، راه كيعاودوا معاك contrat CDD ولا كيعاودوا لك كيديروا لك contrat CDI. الا ساليتي ال mission ديالك كتزيد بحالك، سالينا هو هذاك. وبالنسبة لل contrat CDI، باش تعرفوا واحد المعلومه، ديما في ال contrat CDI خص تقراها مزيان وتعرف الحقوق ديالك وشنو كيقولوا لك هما في داك l'entreprise، شنو كتقول لك في ديك ال contrat باش تلتزم بهم. حيت normalement اي contrat CDI كيكون فيها l'essai، كيكون فيها واحد المدة كتجرب، كيجربوك هما فيها، هي صالحه ليك انت وصالحه ليك، صالحه ليهم هما. كنتي خدام ليهم تبارك الله، ما كنتيش خدام ليهم راه عندهم الحق يصيفطوك. ولكن ديما كديميسيوني 48 ساعة قبل، 48 ساعة خص دي معاك الورقه، كتكتبها ولا كتخرجها par internet وكديها لهم، كتقول لهم فلان فلان انا غادي نديميسيوني قبل يومين. الا ما درتيهاش ممكن ما يخلصوكش، حيت ضروري تعلمهم قبل 48 ساعة ودي لهم الورقة ديال démission، moi je démissionne، وديها لهم ويسنيوها لك تبارك الله. 48 ساعة دوزها، هذه كتسمى ديك la durée فاش يقلبوا على شي خدام اخر. ديك الساعة une fois كدوز 48 ساعة كتهز حوايجك انت وديماري، ولا هما حتى هما كيعلموك 48 ساعة قبل، حتى هما خصهم يعلموك 48 ساعة قبل باش انت انك الا دبرتي على شي خدمة اخرى ولا شي حاجه. المهم ما عرفت واش نكون نسيت شي حاجة ولا شي، ما عرفت. المهم بالنسبة للنصيحه اللي غادي نعطي لاي واحد على حساب اوروبا، ان اوروبا وبالنسبة باش. بالنسبة للخدامي راه دويت عليهم في la vidéo اللي فات. الخدامي غتخدم في l'usine، في restauration، plongeur، aide cuisine، سرباي في شي restaurant. الا كانت عندك شوية د الحرفه، عارف كيفاش تجيري. بالنسبة للناس، الاغلبية كيديروا l'usine. بالنسبة préparateur de commandes، la manutention، هادشي اللي كيديروا الناس بزاف. les étrangers اللي كيجيو كيخدموا في l'usine، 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 ورتا هما كيخلصوا مزيان وكيخدموا مع les intérims بزاف. هاد القضية les intérims هما اللي كيديروها بزاف بزاف. ونصيحة انكم تبعدوا على ال retard. الخدمة مبقاش، يعني بقى تجي في الوقت ديالك وتسالي في الوقت ديالك. والتليفون اتساع ديما حطو في المساء في الكادنا ديالك. و نسيت كاع اش باغيت نقول. المهم، بالنسبة لاوروبا باقي فيها ما يدار. عطا الله ما يدار، عطا الله ما يدار، عطا الله الخدمه. انت الا كنتي قاد على تماره وكتخدم manuel، غادي تخدم هنا، وال salaire اللي ما عمرك حلمتي انك تشدو في المغرب غتشدو هنا. واخا تكون تدير اللي كنتي كدير، غتخدم شهر، اقل حاجة غتشد 1300 الاورو، 1,300,000، راه كافيه كافيه كافيه. غير ما يضحك عليك شي واحد. ال Navigo بالنسبة الا كان عندك transport، ال Navigo داير 75 اورو للشهر وكتسارى به كلشي les zones، من ال zone 1 حتى ال zone 5، باري كلها و l'Île-de-France كله. بالنسبة لينا حنا، انا بالنسبة ليا l'Île-de-France، باري كلها كتسارى 75 اورو، كتخلص ال Navigo ديالك، ما كاين اللي يحيدها لك وغادي مزيان. بالنسبة للخدمة غادي تخدم مرتاح، غادي تخدم مزيان. هو تكون غير قاد على شوية على تماره وتصبر، غادي دير بلاصتك وغادي يكون عندك، غتكون مرتاح في la vie ديالك وفي حياتك. والخدمة راه موجوده، كاينه في فرنسا. بالنسبة انا هادشي اللي شايف. ودابا كاع في الصيف كاينه الخدمة مشتتة موجوده. اللي بغى تماره غادي يلقاها، اللي بغى الخدمة غادي يلقاها. غير هو انك تكون صبار وتخدم، تكون correct، direct في الخدمة ديالك، وغادي كلشي غادي يتسخر لك وكلشي غادي يولي لك مزيان وغادي تمشي مزيان في حياتك. ايوا الا كنتي مستهتر وفيك التعطال وداك الشيء، راه ما غادي دير والو. هاد الناس عزاز عليهم الناس اللي direct و correct. المهم هذا هو la fin ديال الفيديو، نتمنى يكون عجبكم ونتمنى عطيتكم شوية ديال المعلومات على حسب الخدمة في اوروبا، وواش كاينه الخدمة وال salaire والمسائل. ونتمنى نلقى شي وقت الى ساليت باش ندير لكم شي فيديو اخر، ولا اصلا غادي نتلاقاو في la vidéo الجايه. غادي نمشي لباري نشوف واحد العم ديالي، غادي نمشي لباري وغادي ندير لكم vlog تما، وغادي تشوفوا باري كي دايرة، بحال كازا، بوزبال في باري، يعني كلشي كيجري، كلشي مخلطه الدعوه. المهم انا غادي ندير لكم vlog وغادي نحاول نوريكم كلشي باري كيفاش دايرة و transport وكلشي كيفاش غادي يدوز. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساوش like، subscribe and share. see you guys. Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me?